السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. حتى بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون
لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان علمه البيان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن لا بسم الله الرحمن الرحيم لا خلق الإنسان علمه البيان بسم خلق الإنسان علمه البيان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى لا إله
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله.